دونك تفتح هكا غتبداو اول صفحه غتكون ديال الصفحه 114 في المطبوع، غنكتبوا فيها هاد séquence 5 varier les descriptions. dossier 2 décrire un lieu, activité lire, support page 114 objectif être capable de جوج نقيطات ترجعوا السطر ديروا سهم. في هذاك السهم اشنو غتكتبوا؟ غتحلوا المطبوع ديالكم الصفحه 114 غتلقاو واحد لوبجيكتيف اولا دوز اوبجيكتيف مكتوبين الفوق في المطبوع، هما اللي غتكتبوهم هنايا بالخضر. ملي غنساليو هاد المراحل ديال العناوين بالخضر ديك الساعه تاخذوا ستيلو الزرق وغتهبطوا للجوغوتيان وغتكتبوا القاعده بالزرق. القاعده فين كتكون في المطبوع لتحت. دونك انا نصيفط لكم واحد التصويره ديال المطبوع فيها مشروحين بسهم خضر فين كيكونوا العناوين ديال اوبجيكتيف، وبسهم زرق فين كتلقاو القاعده جوغوتيان. مورا صفحه 114 غتمشيو من بعد الدرس الثاني عندكم صفحه 115 تاوا ديال لا ليكتور، وتكتبوا ليه حتى هو لي زوبجيكتيف ديالو بالخضر والقاعده جوغوتيان بالزرق. وغتكملوا بحال هكا. من بعد عندكم الصفحه 116. انا دابا لا فيديو غادا، نتوما دائما حبسوا لا فيديو كتبوا الدرس عاد كملوها. 116 لونغ غرامير. حلوا دائما المطبوع حداكم باش تعرفوا شنو غتنقلوا من المطبوع، وكتبوا القاعده بالزرق والعناوين بالخضر. 117 حتى هي درس ديال لونغ غرامير. ensuite عندكم 118 فيها لا لونغ كومونيكاسيون، نفس القضيه حتى هي العناوين بالخضر. زيدوا لي زوبجيكتيف من المطبوع في الصفحه 118 بالخضر، ومن بعد كتكتبوا القاعده جوغوتيان بالزرق. كلشي عندكم في المطبوع. دابا بالنسبه للوغال اللي هي اكتيفيتي ديال ايكوتي سيكسبريمي ما فيهاش قاعده ديال جوغوتيان، دونك نتوما تاخذوا غير ستيلو خضر وغتزيدوا غير لي زوبجيكتيف اللي عندكم في المطبوع في الصفحه 119 الفوق حتى داك السهم، هما اللي غتزيدوهم. اما القاعده اللي بالزرق غتكتبوا غير هاد الجمله هذه اللي بالزرق اللي هي اكتيفيتي اورال اون كلاس. من بعد غدوزو للصفحه 120 حتى هي ما فيهاش قاعده، دونك غتكتبوا هاد العناوين اللي بالخضر، غتزيدوا لي زوبجيكتيف من المطبوع الصفحه 120 بالخضر، ومن بعد تاخذوا ستيلو الزرق وغتكتبوا هاد لو سوجي. هاد لو سوجي راه عندكم نيت في المطبوع عندكم لتحت، ولكن ما باينش بوحديتو سوجي مخلط وسط الكتابه، دونك انا عزلت لكم كتبوه من هاد الورقه. دائما ديروا بوز ونقلوا هادشي اللي عندكم هنايا بالزرق. sujet tu voyages en voiture, tu observes le paysage à gauche et à droite de la route, décris ce que tu vois au long de ce voyage. بنفس الطريقه غنكملوا جميع الدروس اللي عندنا. دونك الدرس اللي موراه هو صفحه 122. دونك غتكتبوا بالخضر العناوين وتزيدوا عليهم لي زوبجيكتيف حتى السهم. كل اوبجيكتيف كنديروا ليه سهم ديالو، كان واحد غنديروا سهم واحد، كان اوبجيكتيف كانوا جوج نديروا جوج الاسهم، كانوا ثلاثه د لي زوبجيكتيف نديروا ثلاثه د الاسهم. دائما المطبوع حداك وحل الصفحه اللي مكتوبه عندك باش تعرف شحال عندك من اوبجيكتيف. وجوغوتيان راه عندكم في المطبوع دائما كتبوها بالزرق. صفحه 123 خلي لك الوقت باش دير بوز وتبدا تكتب، وملي تسالي عاوتاني دوز الصفحه اللي موراها. 124 لونغ كومونيكاسيون. هادو كاملين فيهم جوغوتيان، دونك غتمشي تاخذهم من المطبوع. عاوتاني وصلنا لواحد الدرس ما فيهش جوغوتيان اللي هو ايكوتي سيكسبريمي ديال الصفحه 125. غتزيد حاجه واحده على هاد التصويره اللي قدامك دابا، هي انك غتزيد لي زوبجيكتيف اللي عندك في المطبوع الفوق بالخضر حتى داك السهم صافي. اما تما باقي كتبوا بحال هكا العناوين بالخضر والقاعده اللي هي غتكتب فيها غير اكتيفيتي اورال اون كلاس بالزرق، ما تزيد حتى حاجه اخرى. ومن بعد غندوزو لصفحه 126 حتى هي ما فيهاش قاعده جوغوتيان بحال اللي درنا قبيلات. دونك هذا الدرس ديال اكري غتحل الصفحه 126 كتب لي زوبجيكتيف اللي عندك بجوج الفوق ولا واحد ما عرفتش شحال عندك تتحل الصفحه 126. المهم كتب لي زوبجيكتيف اللي عندك تما حدا السهم بالخضر، ومن بعد كتب لي هذا لو سوجي بالزرق حتى هو راه عندك في المطبوع. انا عزلته لك وكتبته لك هنا. Tu connais sans doute un lieu dont tu apprécies la beauté et dont tu as gardé un beau souvenir. Rédige un petit texte dans lequel tu décris ce lieu de manière expressive et pittoresque. نتسالي كتابة غندوزو من بعد لا séquence 700. ها هي séquence 6 raconter en décrivant. Dossier 1 le récit en vers, activité lire, support page 132. دونك حل المطبوع ديالك صفحة 132، كتب لي زوبجيكتيف للفوق وكتب القاعدة جوغوتيان لتحت. دائما العناوين بالخضر
قاعدة جو روتيان بالزرق. 134 نفس الشيء، العناوين بالاخضر، زيد لي زوبجيكتيف من المطبوع بالاخضر حتى السهم، والقاعدة جو روتيان من المطبوع كتبها بالزرق. ندوزو لصفحة 135. دونك تبقى دائما فين ما وصلت شي صفحة دير بوز وكتب، راه عرفتي دابا السيستم كي غادي. ومن بعد عندك 136 نفس الشيء، عناوين بالاخضر قاعدة بالزرق. وكنوصلوا عاوتاني الاكتيفيتي ديال لوغال، هذه شنو كتزيد عليها غير لي زوبجيكتيف اللي في المطبوع كتزيدهم في داك السهم بالاخضر. والقاعده هي هذه الجمله اكتيفيتي اورال اون كلاس بالزرق. دوزو الصفحه 138. عندك عاوتاني ايكرير، السوجي ديالها صغيور هاد المره اللي بالزرق. à partir de ce poème écrit un récit. à partir de ce poème écrit un récit. هذه اللي تكتب بالزرق، تما باقي كله بالاخضر. وما تنساش تزيد لي زوبجيكتيف حتى السهم بالاخضر. بقى لينا دوسيه واحد اللي هو لو ريسي اون بروز. ها هو الدرس الاول ديالو هو ليغ، صفحه 140. زيد لي زوبجيكتيف بالاخضر و جو روتيان من المطبوع بالزرق. من بعد عندك صفحه 142 نفس الشيء. من بعد عاوتاني 143 نفس الشيء معناتها راه كاينه قاعده في المطبوع ولي زوبجيكتيف في المطبوع. من بعد عندك 144 نفس الشيء. وما قبل اخر درس هو هذا ايكوتي سيكسبريمي، صفحه 145. غتاخذ غير لي زوبجيكتيف كتبهم حتى السهم بالاخضر. دونك كتب هادشي كامل اللي بالاخضر، سيكونس، دوسيي، اكتيفيتي، سوبور، اوبجيكتيف بالاخضر، وزيد دوك لي زوبجيكتيف اللي في المطبوع بحتى السهم. وفي الاخير كتب بالستيلو زرق اكتيفيتي اورال اون كلاس. انا عاودت الشرح بزاف المرات باش ما تغلطش. واخر حاجه غتكون عندك بالدفتر هي هاد الورقه هذه اللي مكتوبه فيها سيكونس 6 دوسيي 2 اكتيفيتي ايكرير سوبور باج 146 لي زوبجيكتيف كتبهم من المطبوع حتى السهم بالاخضر. ومن بعد عندك هاد لو سوجي بالزرق. Pour rendre ce conte plus attrayant, complète-le par des descriptions en y introduisant le portrait physique et moral du vieux marchand, le portrait en mouvement du jeune marchand, des descriptions pittoresques de la plage de Terradon et de l'île de Sado. اي فوالا. دونك بالنسبه لهذاك الشيء اللي كنقول لك كملوا انت بالاخضر وبالزرق، بحال مثلا هنا عندك درت لك هادشي بالاحمر انا غير باش نبين لك فين غتكتب لي زوبجيكتيف. ها هما الا كتبتيهم غيوليو بحال هكا، شتي حدا كل سهم كنكتب واحد لوبجيكتيف. وعاوتاني قاعده جو روتيان، ها هي درت لك حتى هي عليها الاحمر باش نقول لك هنا فين غتكتب قاعده جو روتيان، باش الدرس انت غيولي عندك بحال هكذا. انا عطيتك دابا تصاور ناقصينهم لي زوبجيكتيف والقواعد. انت ملي غتعمرهم غيولي الدفتر عندك كامل ومكمول، قواعد كلهم بالزرق والعناوين كلهم بالاخضر. سي بون. دابا غنوريك المطبوع فين كتلقى كل معلومه، معناتها فين كتلقى لي زوبجيكتيف وفين كتلقى لي ريغل جو روتيان. ها انت ارجع لك دابا الصفحه 114 باش تتبع معايا. 114 انا عطيتها لك بحال هكذا، وقلت لك خصك تعمر لي زوبجيكتيف اي جو روتيان. فين غتلقى هاد المعلومات؟ انت راه عارف الدرس عندك 114. ها انت حليتي المطبوع في الصفحه 114. فين هما لي زوبجيكتيف؟ قلت لك لي زوبجيكتيف كيكونوا الفوق، وفين هي جو روتيان قلت لك كتكون التحت. بانوا لك؟ ها هما نعتهم لك دابا. لي زوبجيكتيف بالسهم خضر ها هما الفوق، وجو روتيان بالسهم الزرق هي لتحت. وهكا غيكون عندك الدرس كامل ومكمول. سي بون. دونك دائما لي زوبجيكتيف كيكونوا الفوق وجو روتيان كتكون لتحت. سي بون. هكا غنكون ساليت الشرح نتاع الدفتر كامل، تقدروا تكتبوه تاكدوا بلي عندكم 24 درس ما ناقص حتى شي درس. وما ديروش الاخطاء، والخط دائما يكون زوين وواضح. وإلا ساليتو تقدروا تسوقوا الدفتر ديالكم بوريدات، قليبات، فراشات اولا دي زوتوكولون تلصقوهم في الجناب. نتوما احرار ديروا اللي بغيتو في الدفتر ديالكم، مهم يكونوا الدروس مكتوبين. يلا بون كوراج et bonnes vacances.